هاي يا حلوين، كيفكن اليوم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. يلا نحضر فطورنا. بدنا نبدأ بنقع الفاصوليا. عندي نص كيلو فاصوليا، غسلتهم وحطيتهم بقلب الطنجرة وغرقتهم بالمي وحطيتهم على الغاز أفور عليهم. بعد ما يغلوا شي 5 دقايق بطفي عليهم النار وبغطيهم وبتركهم لثاني يوم. هسا حطيت بالطنجرة سمنة ورح أنزل عليها اللحمة ورح أنزل معاها بصل، أنا نسيت أحطه بالبداية مع اللحمة أشوحه فحطيته بعدين، وعود قرفة وأكم حبة ورق غار. بعد 5 دقايق من تشويح اللحمة رح أضيف عليها الفاصوليا المسلوقة وأغرقها بالمي وأحط عليها ملح وفلفل أسود ومكعب ماجي وأتركها لحتى تستوي الفاصوليا. شايفين هاي حبة البصل اللي قطعتها شرائح، لازم أضيفها مع اللحمة وأقليها، بس والله نسيت فبضيفها هسه، يعني ما بيأثر طعمها، نفس الإشي. بعدين بضيف 4 معالق دبس بندورة وراس توم مهروس ناعم وبتركهم لحتى يتسبكوا وبطفي عليهم. وهيك بعد ما تسبكت دبس البندورة مع الفاصوليا بطفي عليهم الغاز. بعدين عندي كيلو رز رح حبة قصيرة رح أغسله كويس، بعدين أنقعه لمدة نص ساعة وأشتغل فيه. نص ساعة من نقع الرز حطيت بقلب الطنجرة سمنة وزيت نباتي وشعيرية، رح أشوحهم لحتى يصير لون الشعيرية ذهبي وأنزل عليهم الرز وأشوح الشعيرية مع الرز شغلة دقيقتين لثلاث دقايق، وأنزل عليهم المي والملح والفلفل ومكعب ماجي. أما سمبوسك اليوم بدي أعملها بجبنة مثلثات وجبنة شيدر مطبوخة مع جبنة موزاريلا. أول إشي برشت جبنة الشيدر، بعدين رح أبرش فوقيها جبنة الموزاريلا وأخلطهم سوا وأبلش أعمل فيها السمبوسك. أما هون فحشيتها بجبنة مثلثات، وبتقدروا تحشوها بأي نوع جبنة انتو بتحبوه. أما هون بدي أعمل كركديه مع الفيمتو. أول إشي نقعت كاس وربع كركديه مع كاس وربع سكر ولتر مي، بتركهم منقوعين لمدة ساعتين، بعدين بشتغل فيهم. هون بعد ساعتين رح أمرس الكركديه شوي، بعدين أصفيه، وبعدين أضيفه على العلبة يلي بدي أستخدمها. وضفت عليهم فيمتو، أي نوع انتو بدكوا إياه بس يكون غير مقاطع. ضفت نص كاسة فيمتو وحطيت عليها لتر الكركديه وحطيتهم بالبراد لحتى يبردوا. أما هون فرح أعمل شوربة الشعيرية بالدجاج. ضفت لتر مي وتركته يسخن. بعد ما سخن رح أضيف عليه ظرف شوربة شعيرية بالدجاج جاهز، وبتركه على الغاز لمدة 5 دقائق بكون استوى. وهيك بتكون خلصت طبختنا لليوم. بتمنى تكون عجبتكم، وما تنسوني من اللايك والاشتراك. سلام.